اختم معلش. البسبوسه ما بتتقلبش كتير، انت مجرد بس ما بتلفيها بالحليب اللي عليه زبده او سمنه، تلفيها لفتين بس بالسباتيولا وتصبيها في الصينيه. اوعي تقلبي البسبوسه كتير علشان ما تبقاش عجين منك، علشان ما تنشفش منك. هو ده السر اللي بيخلي البسبوسه تطلع معاكي طريه، انك ما تقلبيش البسبوسه. ما تنسيش يا حبيبه قلبي. وبكده اكون يا رب اكون كده قلت كل المعلومات اللي ممكن تفيدك. ولو في اي حد عنده سؤال اتفضلي اسالي في الكومنتات وانا تحت امرك. وبكده اترككم في رعاية الله وامنه. وما تنسوش بقى تاني هقول اللايك والاشتراك واعادة النشر. اعملوا لي اعادة نشر للفيديو علشان الفيديو يطلع اكسبلور. ومتشكرة جدا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.